يا هلا، حلقة جديدة من بودكاست بدون سكر. أنا معاكم دكتور محمد عبد المقصود، وضيف المرة دي ضيف استثنائي، ما هواش دكتور زي كل مرة. ضيف المرة دي داعية إسلامي له أسلوبه الأخاذ، له طريقته الحقيقة اللي ما بيختلفش عليها اتنين في إنه هو ياخد قلبك من أول جملة بيقولها. ضيف النهاردة صديقي العزيز وشيخي الغالي الشيخ سالم أبو غالي. النهاردة بنوعدكم بموضوعات مهمة ساخنة. هنتكلم عن حاجات كتير قوي. هنتكلم النهاردة عن الصيام، وهل هو فريضة فلا بد من ان احنا نصوم لمجرد انها فريضة، ولا كمان في حكمة من الصيام، وهل لابد من توافر الحكمة في العبادات علشان نقوم بيها. هنتكلم النهاردة عن الناس اللي مش عايزة تفطر حتى لو في سبب واضح طبي ان هي تفطر، دول هنتعامل معاهم ازاي. هنتكلم عن الاكتئاب اللي بيجي للأمراض المزمنة وما أكثرهم، إيه دور العلم فيها وإيه دور الدين فيها. هل فعلا الشخص بيصاب بالاكتئاب علشان هو بعيد عن ربنا؟ هنتكلم عن المواضيع دي ومواضيع كتيرة النهاردة في حلقة أتمنى أنها تكون ممتعة بالنسبة لكم. ما تنسوناش لو أنت بتشوفنا النهاردة على اليوتيوب، اشترك في القناة، فعل زر الجرس، شارك المحتوى ده علشان غيرك يستفيد منه. ازيك يا شيخ سالم؟ حبيبي يا دكتور، عامل ايه؟ الله يحفظك اخبارك؟ حبيبي. الله يحفظك. عودا حميدا، ولقاء كل سنة اللي أنا ببقى مستمتع بيه. ربنا يبارك فيك ويحفظك ويمتعنا بعلمك إن شاء الله. الله يحفظك. زي كل سنة، زي ما بنبتدي، أحب إنك أنت تعرف الناس اللي بيسمعونا النهاردة. طبعا أنت نار على علم، لكن حبيبي، أحب الله إنك يحفظك. أنت تعرف الناس بيك إن شاء الله. الله يحفظك حبيبي. انا اخوكم سالم ابو غالي، خريج جامعه الازهر كليه التربيه، تمام. ماجستير MBA ما اداره شاء اعمال، الله ما شاء الله. ويعني ان شاء الله في مرحله الاعداد للدكتوراه ان شاء الله. اللهم بارك اللهم بارك. ايه بقى قصه MBA؟ يعني ايه اللي غواك في اداره الاعمال والخلفيه الشرعيه اللي موجوده؟ يعني ده بسبب سابقه اعمال، ولا ده انت بتثقل حاجه انت كنت حابب انك انت تشتغل فيها؟ لا والله، هو انا بقالي فتره من بعد ما اتخرجت من الكليه وانا شغال اصلا في التجاره، عندي شركه مقاولات تمام وعقارات، تمام وعندي شركه سياحه، وعندنا مجالات اخرى يعني. تمام. فحبيت يبقى مع المجال ان انا ادعمه بحاجه حاجه رائعه. علميه، يعني بحيث حاجه يبقى احنا رائعه. شغالين صح، لان طبعا مستأمنين على اموال الناس وكده، فلابد يبقى فيه ضبط ليه، كما هناك ضبط المسائل اكيد الشرعيه، اكيد اكيد. فلابد ان يكون في ضبط المسائل الاداريه في الشغل وكده يعني. ما شاء نجمع الله ما بين ما الايه شاء الله عليك. ان شاء الله. انا بهنيك لو انها متاخره شويه على كتابك، كتاب الرحله. الحقيقه كتاب رائع. الله يحفظك. وانا عايز اقول لك بقى وجهه نظر دكتور قرا الكتاب الديني ده. الحقيقة أنا ما حسيتش بأي غربة في قرايته. يعني أنا معتاد دايما على قراءة الكتب العلمية اللي بتبقى مستندة دايما على دليل علمي، زي ما بيقولوا evidence based. الحقيقة أنت مدعم الكتاب بكتير جدا من الاستشهادات، سواء من القرآن الكريم أو من السنة النبوية، اللي الحقيقة برضو ما هياش بالنمط المعتاد اللي هو وكما قال الله وكما قال الرسول. أنت بتشعر وكأن الاستشهاد في بنية الفصل أو في بنية الكلام، فما بينفصلش السرد الكتابي العادي عن الاستشهاد اللي بيتم. حاجة التانية كمان الجميلة، الموجز اللي بيبقى في نهاية كل فصل من الفصول، أو زي ما أنت بتسميها محطة من المحطات بتاعة كتاب الرحلة، اللي الحقيقة برضو أنا في المعتاد كنت دايما ممكن أتخطاه. أنا لقيت إن أنا لما قريت أول محطة وقريت الموجز، لقيت إني صعب جدا أتخطى الموجز ده، خاصة إن هو كمان بينتهي بحاجة زي الهوم وورك كده، زي الواجب اللي هو أنت بتديه للشخص اللي بيقرأ، اللي بيخليه حتى ممكن يرجع تاني يقرأ صفحات ممكن يكون ما كانش مركز فيها أو تاه شوية وهو بيقراها. بهنيك عليه حبيبي، الله وأتمنى يحفظك. منك شهاده اعتز بيها المزيد. والله يا دكتور، شهاده اعتز بيها. وتجربتك دي كانت تجربة الحقيقة رائعة. أتمنى إن شاء الله بإذن الله إنك أنت تكررها بموضوعات شائقة قادمة إن شاء ان الله. شاء الله حبيبي، ربنا يحفظك ويبارك. أنا عايز أدخل بقى في الجد على طول. اتفضل. إحنا النهاردة المفترض إن الحلقة ديت وهي بتتذاع هنكون في شهر رمضان إن شاء الله. كل سنة وأنتم طيبين، وربنا يعطيكم في القبول من العمل الصالح والصحة الجيدة، أو موفورين الصحة دائما، سواء كنتم سكريين زي اللي بيتابعوا أغلب الصفحة عندنا من الناس السكريين أو خلافه. موضوع الصيام، وده موضوع الحقيقة موضوع
احيانا بيبقى موضوع شائك، خاصه ان في الايام السابقه، وانا يمكن هبتدي بالنقطه ديت لان هي ذكرت في الايام السابقه. احد الكتاب وبالاسم الاستاذ ابراهيم عيسى كان قال نص وقال ايه؟ قال ان الصيام هو امر سيادي يقصد من الله سبحانه وتعالى، وانه ليس هناك حكمه من الصيام. الحقيقه واللي بيتفرج على الحلقه دي هيكون شاف حلقه قبلها مع البروفيسور معز الاسلام سالم، اتكلمنا فيها باستفاضه عن مردود الصيام صحيا وكم له من فوائد شديده جدا جدا على الصحه العامه. ده فيما يخص الجانب الطبي. طيب من حيث الجانب الديني، ما هي الحكمة من وجهة نظر الشيخ سالم أبو غالي من الصيام؟ وعلشان أسيبك تتكلم براحتك، عايز أردف هذا السؤال بسؤال تاني: هل لابد من وجود حكمة من العبادات، خاصة الأركان الخمسة للإسلام؟ طيب، بعد الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. هو طبعا إبراهيم عيسى أو اللي على شاكلة إبراهيم عيسى اللي هو بعيد عموما عن المعاني الشرعية وبعيد عن أسماء ربنا سبحانه وتعالى. يعني لو إبراهيم عيسى بس فكر بس ثواني إن من أسماء الله عز وجل الحكيم، فربنا سبحانه وتعالى لا يصدر أمرا ولا يأمرنا بأمر إلا وكانت له حكمة. قد الحكمة دي تكون مخفية عننا، إحنا ما نعرفهاش للامتحان والاختبار، وقد يظهر الله عز وجل لنا الحكمة. حكمة الصيام ربنا سبحانه وتعالى جعل فيها لعلكم تتقون. ابتداء أنا عايز أسلم، هقول ما فيش هنسلم مثلا أن ربنا سبحانه وتعالى ما قالناش الحكمة، خلاص يكفي أنه أمر من الله. كان عمر بن الخطاب رضي الله عنه كان بيقول للحجر اللي في الكعبة: إني لأعلم أنك حجر لا تنفع ولا تضر، ولولا أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يقبلك ما قبلتك. صحيح. يبقى المسألة هنا إيه؟ الامتثال فقط. كان علي رضي الله عنه بيقول: لو كان الدين بالرأي، لو الدين بالدماغ، لكان المسح على الخفين من أسفله أولى من أعلاه. إحنا بنمسح على الخفين، بنمسح فين؟ بنمسح من فوق، صحيح، ما بنمسحش من تحت، رغم ان اللي تحت هو الاكثر عرضه للاتساخ. ايوه. فهنا سيدنا علي بيوصل رساله ان الدين مش بالراي. ربنا سبحانه وتعالى بيتعبدنا بالاوامر دي، انك تصوم من الفجر لحد المغرب. طب ليه مش لحد العشاء؟ لا، مش بتاعتك، ده امر من ربنا سبحانه وتعالى. وان كان برضو بنقول ان في الصيام في حكم كتيره جدا جدا جدا. منها زي ما قلنا كده الامتثال لامر الله، منها ترويض النفس. ويعني ترويض النفس على ايه؟ دايما الانسان بطبيعته، يعني النفسيه، لو هو حجمها عن بعض الحاجات غصب عنها، فبتتعود على ان هي تكون مذلله. يعني نيجي نقول مثلا إيه طريق مذلل، يعني او طريق معبد، يعني طريق مذلل. وانا وحضرتك والمشاهدين كلنا عبيد لربنا سبحانه وتعالى. صحيح. فالطبيعي ان الانسان يكون مذلل او ذليل الى الله سبحانه وتعالى. فربنا امرني، ربنا هو الرب، هو الملك، له الحكمه وله الحكم، وهو الحكيم سبحانه وتعالى، وهو الآمر، وهو السيد، وهو الآمر الناهي. فأمرنا فامتثلنا بانقياد لله سبحانه وتعالى. أنا اتعودت بقى على كده، وعودت نفسي على كده، أثبتت النفس من جوايا إن أنا قدرت. زي ما كتير من الناس يقول لك: أنا مش قادر أسيب الحاجة الحرام، أنا مش قادر أواظب على الحاجة دي. لا، ده أنت قدرت من الفجر لحد المغرب ان انت ما تاكلش وتشرب. انت قدرت من الفجر لحد المغرب مثلا، على سبيل المثال، تبطل التدخين. اذا انت قدرت بالفعل هوت ان انت عودت نفسك على ترك حاجه معينه، فاديتك رساله. طب انا لو فضلت بقى 30 يوم بالوضع ده، يعني 30 يوم عودت نفسي. وانا دايما انا بكرر كلمه نفسي دي ليه؟ لأن ربنا سبحانه وتعالى قال كلمة مهمة جدا في سبب دخول الجنة أصلا. قال: وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. فمخالفة النفس: قد أفلح من زكاها وقد خاب من دساها. فالإنسان لما بيحجم نفسه، زي ما بنقول دايما، أنت الطفل الصغير
انت يعني اما بتيجي الام تفطمه قلبها بيبقى موجوع شويه، ولكن لو انا ما فطمتهوش ايه اللي هيحصل؟ هيتعود ان هو يفضل يرضع لحد 4 و5 سنين، يبقى زي الشاب كده وعايز يرضع. واخد بال حضرتك؟ اما انا دلوقتي اما جيتي عند سنتين وقفلت الباب عليه، خلاص ما عادش كده ايه، خلاص هو اتعود. تعب شويه، زعل شويه، اجتهد شويه، جيتي على نفسك شويه، بس في الاخر بدات تشوفي النتيجه بتاعت احجام الولد عن الحاجه اللي انت فطنتيها عليه. فكذلك الانسان لما تعود 30 يوم بيحجم نفسه وبيحجمها عن فعل الحاجه ديت، لا هو قدر بعد 30 يوم ان هو يجبر نفسه على الامر. إذا الشيخ سالم بيقول إن الصيام هو عبادة، ليس لابد أن يكون هناك حكمة من كل العبادات. وحضرتك استدليت على كده بأكثر من مثال، ولكن الصيام خصيصا هناك حكم كثيرة موجودة فيه، حكم دينية فضلا عن الحكم الصحية اللي احنا اتكلمنا عنها في بودكاست سابق. أنا عايز أكمل في موضوع الصيام. الناس المأمورة بالصيام منهم ناس استثنوا، ربنا سبحانه وتعالى قال ومن كان منكم مريضا أو على سفر. من كان منكم مريضا دول احنا حددناهم وقلنا هناك مجموعة من الأشخاص، ودي فرصة إن احنا نعيد هذا الكلام. الناس اللي بتسمعنا وعندهم سكر لازم نفتكر كويس، السكر النوع الأول مع رخصة الإفطار. الناس اللي بياخدوا انسولين متعدد على مدار اليوم 3 و4 مرات حتى لو سكر نوع تاني معاهم رخصة الإفطار. الناس اللي بتتعرض لانخفاضات سكرية وهبوطات سكرية متعددة خلال ال3 أشهر السابقة لشهر رمضان مع رخصة الإفطار. الناس اللي بيجي لها هبوط سكري وما بتشعرش بيه، العرق، ضربات القلب السريعة، زغللة العين، ما بيحصلهاش الكلام ده وفجأة تلاقي السكر 50، ده ما ينفعش يصوم. الناس الكبيرة في السن اللي معهاش في البيت حد من الآخر يساعدها، يقيس لها السكر، يديها العلاج بتاعها في وقت صحيح، يتنبه لها لما سكرها ينخفض، دول ناس ما ينفعش إن هم يصوموا. الناس اللي عندهم أمراض مزمنة مصاحبة للسكر زي اللي كان عنده جلطة في القلب أو جلطة في المخ خلال السنة السابقة ما ينفعش يصوم. الناس اللي عنده فشل في عضلة القلب وبياخد أدوية مضرة للبول ولا بد منها علشان يقدر ياخد النفس، ده ما ينفعش ينقطع عن الدواء ده، ولو انقطع عنه هيحصل له مشكلة، إذن لا ضرر ولا ضرار، ده ما ينفعش يصوم. الناس دي بقى يا شيخ سالم بينهم اللي بيجي، وخاصة أحيانا بعض الأهل وبيلح يا دكتور طب بس خليه يصوم. لا يا دكتور أنا ما ينفعش ما صومش. الست الكبيرة أو الراجل الكبير أهالينا اللي الحقيقة نفسهم إن هم يعيشوا هذه العبادة، للأمانة أنا أحيانا بأشعر وكأنه عايز يعيش الطقس الرمضاني أكثر من إن هو يعيش العبادة، لأن التقرب إلى الله زلفى أكيد له مساعي وسبل كثير. رأي حضرتك إيه ونقول إيه للناس دي، لأهالينا دول اللي هم معاهم رخصة للإفطار وهم مصممين على الصيام؟ أنا عايز أقول لهم كلمة النبي صلى الله عليه وسلم الصلاة والسلام. ربنا سبحانه وتعالى قال آية جميلة قوي: ليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. فواحد سأل سيدنا عمر قال له طيب احنا ما عدناش خايفين، ما فيش خوف دلوقتي من الذين كفروا دولت. فسيدنا عمر قال له سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم. يعني هو بيقول له أنا رحت سألت نفس السؤال ده للنبي، احنا هنقصر ليه واحنا خلاص ما عادش فيه خوف من الكفار؟ فالنبي صلى الله عليه وسلم قال يا عمر هي صدقة من الله تصدق الله بها عليكم. فأنا عايز أقول لما حضرتك بتكون مريض أو مسافر ربنا سبحانه وتعالى كتب لك الأجر كامل. لسه حتى كنت بتكلم مع واحد النهارده بعد صلاة الجمعة، فبيقول لي أنا عيالي مش عايزيني أصوم لأن الدكتور قايل لي ما تصومش. أيوه. وعامل عملية وكده، فأنا كنت ببكي وبتاع، فقلت له ده أنا لو مكانك أبص هفطر كده وأبقى متدلع كده معاك الرخصة واتدلع كده وأقول لهم هات لي يا ابني آكل وهات لي وهم صايمين حواليك كده، وأنت بتاخد الأجر كامل. لازم نفهم المعنى ده، بل بالعكس ده ربنا سبحانه وتعالى يحب أن يرى منك الأخذ بالرخصة. الله. خد بالك النبي صلى الله عليه وسلم قال إن الله يحب أن تؤتى رخصه كما يحب أن تؤتى فرائضه أو عزائمه. وفي رواية بقى تانية أو تالتة
كما يكره ان تؤتى معصيته. يعني ربنا يحب ان انت تعمل الرخصه دي زي ما بيكره ان انت تعمل المعصيه. الله. فربنا يحب منك الرخصه مهم. بس تكون من طبيب، يعني طبيب هو نفسه يكون طبيب مؤهل ويكون عنده خلفيه شرعيه. واخد بال تمام حضرتك؟ تمام. ما يبقاش متساهل، ما يبقاش مثلا الامر عنده لا هو ممكن يقدر يصوم يقولوا لا ما تصومش. مم. فلو الطبيب امين زي حضرتك كده الله طبعا يكرمك. قال له ما تصومش، يبقى خلاص الكلام هو علها في رقبه الايه مم. الطبيب. خلاص انت بقى عيش حياتك وانت بتاخد الاجر كامل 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 ان أنا شاء عايز الله. أطمن اللي بيسمعنا إن أغلب الأطباء إن لم يكن معظمهم هم يعني بياخدوا الحيطة جدا، لأن هو محدش يعني هياخد الذنب بتاعك. يعني هو لما بيقول لك لازم تفطر، هو عارف إن هو كده أنت ذنبك بقى عنده، فأنت لو كان ينفع إنك تصوم هو اللي هياخد هذا الذنب. فخد بالك كويس جدا من هذه النقطة. الطبيب اللي بيقول لك كده هو عارف ده إلى حد كبير، وطبعا زي ما شيخ سالم بيقول هو يكون طبيب مؤهل ذو تخصص في المجال اللي انت بتاخد منه الرخصة فيه. على عكس الكلام ده بنلاقي بعض الناس اللي جايب باباه أو مامته الكبار في السن لكنهم ليس لديهم أمراض مزمنة وحالته الجسمانية والجسدية جيدة، وبيقول لي أنا عايزك تقول له إن هو يفطر لمجرد إن هو كبير في السن. إيه رأي حضرتك برضو في هذا الإشكال؟ يبقى احنا رحنا للعكس من النقيض. على النقيض. اللي احنا عايزين نقوله ان عموما الامور العباديه بيبقى فيها نوع مشقه. صحيح. بلا شك ان الصلاه ما فيها مشقه، الصيام فيه مشقه، الحج فيه مشقه، ولكن على قدر هذه المشقه يكون الاجر عند الله سبحانه وتعالى. فحضرتك مش عشان انت مشفق على والدك تخليه يفطر وتخليه يعني مثلا ما يعملش فريضة من فرائض الإسلام يعاقب عليها أمام الله سبحانه وتعالى. تمام. المجاهدة دي هو الإنسان بيجاهد وأنا بجاهد وأنت بتجاهد. قال الله عز وجل والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين. فالمجاهدة مع الصبر على فعل الطاعة والدك بيؤجر عليها. فمش معنى ان هو يعني كبير مثلا في السن قليلا احيانا بيبقى فيه يعني رحمه مذمومه. دي مش رحمه في الحقيقه، مش رحمه. اللي هو رحمه بقى اللي انا مش عايزه، بس هو كبر في السن فانا مش عايزه يصوم. العبره بالقدره، والقدره يحددها الطبيب. احنا قلنا في السؤال اللي قبله قلنا ده انا عايزك تبص اتدلع على اولادك. كنت مش قادر تصوم طيب افطر وندلع. هتاخدني بقى النقطه انت كنت كلمتني عنها فيما سبق، الاطفال. الاطفال نوعين. بتلاقي بعض الاباء والامهات بيحاولوا ان هم يخلوا اطفالهم في سن صغيره جدا ياخذوا مشقه الصيام. طبعا دلوقتي الصيام عندنا في الشتاء الجو كويس، عدد الساعات بتاعت الصيام اقصر. احنا يمكن من سنين سابقه كان الصيام بيبقى فيه مشقه اكثر من كده. لكن انا عايز اتكلم في نقطه الاطفال امتى يصوموا. احنا مثلا الصلاه فيها اعتقد نص صريح نعم. اللي هو يعني لو حضرتك تذكرني مروا اولادكم على الصلاه ل7 واضربوهم على 10. واضربوهم على 10. نعم. في الصيام بقى لان برضو على النقيض بلاقي ناس معلش انا اسف طويل كده وكبير وفي ثالثه اعدادي بيقول لك اصله طفل ما يصومش. ازاي؟ الصيام بالنسبه للاطفال على يعني المقياس بتاعه مش على السن. حتى الراجل الكبير مقياسه مش على السن برضه. تمام. الصيام بيبقى مقياسه على القدره. ما هو ممكن يكون راجل كبير، احنا لسه بنتكلم دلوقتي ان راجل كبير اهوت وبنقول له ايه وبنقول له افطر وعلى العكس. طيب بالنسبه للطفل بقى لابد من الطفل ان انا ادربه من وهو صغير على الصيام. يعني مثلا ممكن اجي على ولد مثلا 5 سنين او 6 سنين وممكن ابدا اقول له ايه صوم مثلا بالنسبه 5 سنين يا دوبك. يعني ممكن نقول له صوم لحد الظهر، صوم لحد العصر، ما فيش مشكله. هو ده مش صيام عند ربنا، ده مش صيام اصلا. صحيح. ولكن ده تدريب. ايوه تدريب على الصلاه اللي من 7 ل10. ايوه فانا بدربه على الصيام. طيب بقى عنده قدره بقى على الصيام، لا ده انا هخليه يصوم لحد المغرب لو هو عنده قدره. والقدره دي يا ريت
يا ريت الكلام ده هو مش بنقوله عشان احنا في بودكاست في اطباء يعني، لا، الطبيب ده يا جماعه، يعني شفتوا النبي صلى الله عليه وسلم كان بيقول للصحابه انتم اعلم بامور دنياكم. لما سئل النبي صلى الله عليه وسلم على مساله تلقيح النخل، فهنا رجع المساله ليه، يعني وكأن النبي بيقول لهم يعني لو في مهندسين زراعيين يعني هيقول لهم ارجعوا للمهندس الزراعي هو اللي يقول لكم فيها. يعني لو في مهندسين زراعيين ايام النبي صلى الله عليه وسلم هيقول له ارجع للمهندس الزراعي، لو في اطباء هيقول له ارجع للطبيب. فانا عايز اقول في تحديد قدره الولد ده في الصيام، يا ريت نرجع فيها للطبيب المتخصص برضه. هل الولد ده يقدر ولا لا؟ فما تجيش مثلا على شاب زي ما حضرتك بتقول، بتلاقي ولد ثالثه اعدادي زي الفحل يقسي يعمل مني 2 3 وتقول لك لا اصل البيبي لسه ده بيبي، عشان هي بتقول له يا بيبي في البيت، فهي اتعودت انه بيبي. لا، هو مش بيبي يا حاج، تمام. لا، ده هو زي الفحل يقدر يصوم. وما تجيش برضه العكس، يبقى ولد لسه صغير، الولد اصلا ضعيف ونحيف وما يقدرش يتحمل، تقول لك اصل انا بدربه، او عنده مرض والدكتور بتاع او عنده مرض بيقول لك ان هو ما ينفعش يصوم. يا ريت نرجع في دي برضه كصحه وبنيه الولد للطبيب، هل هو يستطيع الصيام ولا لا؟ في نقطة بقى، كثير من السيدات قبل رمضان بتلاقي السؤال والتليفون مرفوع عليه، يا دكتور أنا عايزك تكتب لي على حاجة علشان الدورة الشهرية البيريود تمام ما تجيليش في رمضان، وبالتالي أستطيع أن أتعبد طوال الشهر الكريم. ولو جت الأيام العشر الأخيرة في هذه الأثناء ما أحرمش من أجر الابتهال إلى الله سبحانه وتعالى، أو إذا كنت عايزة أروح أصلي القيام في المسجد، أو إن أنا أدرك ليلة القدر. طبعا ده على المستوى الطبي في ضرر، وهناك ضرر جسيم بيخل بهرمونات المرأة نتيجة اللي هي عايزة تعمله ده، بإن هي تاخد بعض الأقراص اللي تخلي الدورة الشهرية إنها ما تجيش في شهر رمضان. على المستوى الشرعي بقى رأي حضرتك إيه؟ طيب برضو هي في نقطة عايزين نأصلها عشان نبقوا، لأن التأصيل ده هيبقى معانا في يعني غالب الأسئلة اللي الناس بتسألها. صحيح. هي مسألة الضرر. لو في ضرر فعلا يقيني، والطبيب طبعا الشيخ ما يقدرش يقول فيها، يعني أنا ما أقدرش أقول الحاجة ديت فيها ضرر ولا لا، تمام. فلو الطبيب قال فعلا لا هيتحقق ضرر من الحاجة دي، لا، فقال الله عز وجل ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيم. وقال الله عز وجل ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. يبقى ما ينفعش إن إحنا، وقال الله عز وجل والله يريد بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. فأنا عايز أقول إن الأصل في المسائل دي كلها على حسب تقييم الطبيب في النفع والضرر. على حاجة سالم، بعض السيدات في أثناء الولادة خاصة لو كانت الولادة دي الولادة الرابعة أو الخامسة بتلجأ لحاجة إحنا متعرف عليها اسمها الربط. الربط ده لأن هي بتعمل تعقيم لنفسها، وبتخلي الطبيب يعمل الحكاية دي أثناء عملية الولادة بالمرة، بحيث إنها تتجنب إنها تاخد بعد كده وسائل، وتتجنب الولادات فيما بعد، وتتجنب يعني وكأنها عملت عملية منع للحمل المستقبلي. أنا مش عايز أخوض في فكرة منع الحمل هل هو حلال ولا حرام، الموضوع يعني له باع طويل ونقاش كتير وليس موضوعنا، لكن عايز أتكلم طبيا على هذا الإجراء. إذا تم في هذا التوقيت ده بيضر بهرمونات الست دي ضرر بالغ جدا، وبيعرضها لألم شديد جدا في المستقبل، وبيعرضها لمشاكل اللي احنا بنسميها مرحلة يعني بلاش نقول كلمة سن اليأس، أنا ما بحبش أقولها، اللي هي الأعراض بتاعة انقطاع الطمس إنها تأتي مبكرا. إذن هناك ضرر محقق عندما يحدث خلل في الهرمونات، وهذا يحدث أيضا لما احنا بناخد على عكس الدورة الشهرية هرمونات معينة تؤجل نزول الدورة الشهرية. هناك شكوى تحدث والسيدة تشتكي منها، هناك من يقولها وهناك من يخفيها وما يرضاش يقولها. فاللي أنا أقصده هنا، إذا كان حضرتك السؤال إذا كان هناك ضرر متحقق، هناك ضرر متحقق على هذه السيدة. طيب أنا عايز برضو أنبه على جزئية مهمة. إحنا خلاص اتفقنا لو في ضرر، النبي صلى الله عليه وسلم قال لا ضرر ولا ضرر، تمام. وإن الإنسان مستأمن على جسمه، مستأمن على أعضائه، مستأمن على صحته، يسأل عن صحته أمام الله سبحانه وتعالى.
دي نقطة. النقطة التانية اللي أنا عايز أنوه عندها، هو طبعا بلا شك في برضه مسألة الضرر ده برضه مسألة متفاوتة. يعني مثلا ونسبيه. ونسبية. يعني ما قصدي لو ضرر بسيط ما نقدرش نقول فيه حرام، واخد بال حضرتك؟ ولذلك أنا برضه ما أقدرش أقول لواحدة هتأخر الدورة مثلا البريود لبعد رمضان، ما أقدرش أقول لها ده حرام إلا لو تحقق التحقق الكامل من الأطباء إن هم قالوا لا ده هيتحقق، وخاصة مثلا السيدة دي. يعني ممكن بتختلف الواحدة أنا الواحدة. الحقيقة أنا مش عايز أقول هو حرام ولا حلال، ولكن عايز أسأل السؤال بمنطق تاني. أنت هتحرمني ليه يا دكتور أيوة. أجر ليلة القدر؟ هي دي بقى اللي أنا عايز أتكلم فيها. ما قبل وجود الحبوب دي. طيب حلو ممتاز. أنا عايز أقول إن ربنا سبحانه وتعالى كتب لك الأجر كاملا أيوه. مع بسبب العذر الذي حدث. طيب تمام. يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا سافر العبد أو مرض كتب له ما كان يعمله مقيما صحيحا. الله. حتى النبي صلى الله عليه وسلم عليه في إحدى الصلاة والسلام. الغزوات كان بيقول للصحابة إن لبالمدينة أخوان. في ناس دلوقتي عندنا هناك في المدينة، يعني احنا بنحاربوا وهم في المدينة هناك. مسرتم مسيرا، يعني ما مشيتش أي خطوة ولا قطعتم واديا أيوه. إلا كتب لهم الأجر. ليه يا رسول الله؟ حبسهم العذر. كان نفسهم يكونوا معاكم. أيوه. وانت نيتك انك كنت لو انت ما كانش فيه العذر أقول لك على كنت حاجة يا هتبقي دكتور. موجودة في المسجد. هقول لحضرتك آية جميلة جدا وموقفها عجيب جدا. كان في واحد عايز يهاجر من مكة للمدينة للنبي صلى الله عليه وسلم، بس مات في نص الطريق ما وصلش. تخيل بقى واحد هيهاجر هيموت ويهاجر وبالفعل مات في نص الطريق. شفت حلم ربنا سبحانه وتعالى ورحمة ربنا بالإنسان. قال الله عز وجل ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله. الله. يعني إيه؟ مع إنه ما وصلش المدينة، ده هو مات في نص الطريق، واخد بال حضرتك؟ ما وصلش للنبي. العبادة اللي كان بيعملها الهجرة ما عملهاش، بس بنيته ما اتحرك وخد الخطوات ومات في نص الطريق كتب له الأجر الكامل. فأنا عايز أقول أختنا اللي عندها عذر أو اللي عنده السكر ومش قادر والطبيب قال له افطر عشان أنت فعلا ما أنتش قادر. وفي نقطة برضو مهمة أحيانا حضرتك توضح دي أكتر، إن عدم القدرة دي مش لازم أنت تحسها. يعني ممكن تكون حاجة أنت ما تعرفهاش. صحيح. زي مثلا حاجه في الدم، حاجه في كذا، ممكن ما يحسهاش دلوقتي، يحسها بعدين. فالطبيب هو اللي يقدر يحدد المساله دي. بما انه قال لك يبقى خلاص انت ايه المساله خلاص. طيب انا فطرت او اخدت بكلام الطبيب، لا انت كتب لك الاجر كامل. بس اهم حاجه ودي النصيحه المهمه بقى انك تنوي انك تبقى بتعمل الحاجه دي قبل العذر. ولذلك دايما بنقول للناس يا عباد الله افعلوا الطاعات وأنتم بصحتكم حتى إذا منعتم بسبب عذر أو بسبب أي مرض يكتب لك الأجر كامل اللي كنت بتعمله. أيوة كده. يعني خذ من شبابك لهرمك. أيوة نعم. طيب علشان أبقى قفلت باب الصيام وشهر رمضان كاملا، أخونا اللي احنا قلنا له افطر، او الست او الراجل الكبير اللي هو هيفطر واهله دلوقتي خلاص مقتنعين ان هو لابد من ان هو يفطر، هيطلع ايه؟ القضاء عن ايام رمضان. هل القضاء بالصيام؟ هل القضاء بالمال؟ هل كيفية هذا القضاء؟ طيب سؤال مهم جدا. احنا عايزين نقول الاول نفرق ما بين اتنين. ما بين واحد العلماء بيقولوا مريض يرجى برؤه، ايوه، ومريض لا يرجى برؤه. ايه الفرق ما بين الاتنين؟ المريض الذي يرجى برؤه الطبيب مثلا بيقول له والله انت عندك مشكله اليومين دولت وعايزك تفطر وما ينفعش ان انت تصوم، وان شاء الله يعني ممكن بعد رمضان ان شاء الله تبقى كويس وهتقوم وهتبقى تمام. يبقى ده بيرجى برؤه، بيرجى شفاؤه. اللي زي ده مش هيطعم، هيقضي مكان اليوم اللي هو فطره، هيصوم مكان كل يوم يوم واحد فقط تمام، لأي يوم من أيام السنة. حلو كده؟ طيب الذي لا يرجى برؤه واحد بقى خلاص كبر في السن جدا، والاطباء قالوا لا خلاص انت بوضعك ده ما عادش هينفع اصلا تصوم دلوقتي، لا دلوقتي يعني لا تصوم دلوقتي ولا بعدين. فالعلماء بيسموه مريض لا يرجى برؤه، لا يرجى شفاؤه. اللي زي ده هيطعم عن كل يوم مسكين،
يطعم ازاي؟ الاول في خطأ احيانا الناس بتقع فيه ويطلع فلوس، اه عشان نطلع بس من الخلاف في الجزئيه دي. ايوه هيطعم عن كل يوم مسكين. الاطعام ده هو يا اما من يعني يطعمه وجبه، او عايز يطلع من الموضوع ده ويخف دماغه، مهم. كيلو ونص رز. كيلو مم. ونص مم. رز، هي بالظبط كيلو 400 جرام، بس يعني ايه، فنخليها كيلو ونص عشان يبقى رقم صحيح. تمام. اعتقد في الريف وفي بعض كلهم البلدان المنطق بتاع ان انا اخرج الكيلو ونص رز او ان انا اطعم بالفعل ده امر سهل. في المدينة وفي الحضر احيانا بتبقى الدنيا صعب. اكيد هناك بعض الجمعيات اللي بتقبل هذا القضاء. الامر ده موجود ومتوفر. يوكل اي حد. يعني انا ينفع ان انا اوكل ممكن اديله فلوس واقول له طلع لي مثلا، اطعم لي مثلا، يعني مثلا انا فطرت مثلا الشهر كله يبقى ب 30 يوم، اطعم لي مثلا 30 فرد. اقصد ان مثلا جمعيه مرسال وغيرها وبيت الطعام وبنك الطعام دي بتطعم في رمضان. هل لو انا طلعت بهذه النيه، يعني تصدقت بعت الفلوس عن طريق انستبي عن طريق فودافون كاش للجمعيات دي بهذه النيه عندي انا بتكلم في النقطه دي لان انا اتسالت فيها كتير جدا. في المدينه مش سهل انك تلاقي بالشكل ده، خاصه انك بتتكلم في 30 يوم، فانت مطالب انك كل يوم انت بتدور على حد علشان تطعمه بالفعل. والله بص يا دكتور، وانا بس موضوع الجامعات والحاجات دي انا صراحه يعني اللي هي الاسماء الكبيره دي انا بقلق منها شويه عشان اكون واضح معاك وصريح يعني. تمام. فالانسان بيحتاط لدينه اكتر. ليه؟ لان للاسف في بعض انا ما بتكلمش على اللي حضرتك ذكرتهم لان انا ما اعرفهمش، واخد بال حضرتك؟ عشان بس ما يظنش بتكلم عن حاجه بعينها، بس المسميات الكبيره دي، لان انا يعني الواحد بيكتشف حاجات مش سرقه يعني، ولكن بيبقى عدم انضباط في مساله الاخراج نفسه، واخد بالك؟ يعني هو انا اعتقد ان هو مطالبين، الجمعيات دي مطالبه بالافصاح عن الكلام ده. يعني احنا هنطلع السنه دي قضاء للناس اللي هتبقى فتره في رمضان من ضمن الصدقات، فيبقى ده باب، يبقى باب مش مانع. هو بص، هو ده موجود في كل مكان يعني. صحيح. يعني الجمعيات الخيريه اللي هي المساجد المهم يبقى حد ثقه انت بتثق في المكان اللي انت بتصلي فيه. تمام. تمام. او الحي اللي انت بتصلي موجود فيه، اكيد بيبقى في حد مثلا معروف ان هو، او بلاش ده خالص، الشخص اللي بيجيب لك الانبوبه، الشخص اللي بيجي يخدم لك، بيعمل لك حاجه طلع له معينه كيلو ونص رز بس وخلاص، على قد اليوم بكيلو ونص رز. ان شاء الله يا رب تديله بقى ايه، لو هو مثلا اسره مثلا 5 يوم بيوم يا شيخ سالم عادي مفيش مشكله، ولا ممكن في نهايه الشهر؟ ممكن في نهايه الشهر يطلع كله مره واحده مفيش مانع. تمام جدا. عايز اخدك بقى الموضوع جدلي جدا. اهالينا ومرضانا اصحاب الامراض المزمنه، السكر والضغط والقلب والكبد، اللي بيعيشوا مع المرض ده لفترات طويله جدا وبيبقوا فريسه سهله جدا للاكتئاب وللامراض النفسيه. الحقيقه الناس دي بتبقى في اشد الحاجه لكلمه تربت على قلوبهم زي ما بيقولوا. انت تقول لاهالينا دول ايه؟ اقول لهم ان المؤمن امره كله له خير، ان اصابته سراء شكر فكان خيرا له، وان اصابته ضراء صبر فكان خيرا له. صحيح. دي النقطه الاولى. النقطه الثانيه، عايز اقول لهم بس حته صغنونه كده، ان اهل العافيه يوم القيامه ينظرون الى اهل الابتلاء مما يعطيهم الله سبحانه وتعالى من العطايا. يعني ربنا بيعطي عطايا كبيره جدا لاهل البلاء في الدنيا. الله. فيتمنى أهل العافية أن لو ابتلاهم الله في الدنيا. يا الله. من كتر العطايا اللي بيشوفوها بياخدها أهل الأمراض والأعذار والابتلاءات، ربنا بقى بيعطيهم، بيعوضهم بقى. إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. الله. فيجي بقى أهل العافية يشوفوا بقى الجزاءات ديت، فيتمنوا أن لو عادوا إلى الدنيا فيبتليهم الله عز وجل كما ابتلى أهل الابتلاء. ولذلك لما جت واحده للنبي صلى الله عليه وسلم وقالت: يا رسول الله اني اسرع، يعني بيجي لي صرع، تمام، واتكشف، فادعو الله لي. النبي ما قالهاش طيب انا هدعي لك خلاص والموضوع خلص، لا، ده النبي صلى الله عليه وسلم بيديها الخيار. ايه رايك؟ انا معاك عرض اهوت، ان شئت دعوت الله لك فشفيتي، وان شئت صبرتي ولك الجنه. يعني ما دعلهاش ابتداء، النبي بيديها الخيار، بيقول لها بص في عرض، تختاري انهي فيهم؟
فعلى طول بدات الايه تبص للعرض ده وتبص للعرض عرض ده، مغري. مغري جدا. فقالت اصبر يا رسول الله وادعو الله الا اتكشف، ادعي لي بس ان انا ما اتكشفش، اما مساله المرض والصرع وكده فانا قابله بيه عشان ايه؟ مقابل الجنه. فانا عايز اقول ان اهل الابتلاء، يعني النبي صلى الله عليه وسلم قال اشد الناس بلاء الانبياء ثم الامثل فالامثل فالامثل. الله. فلما اختارك ربنا سبحانه وتعالى لما ابتليت، فانت مثلك من الانبياء. ايوه كده، انت كده قدوتك النبي صلى الله عليه وسلم، قدوتك ابراهيم، قدوتك موسى، عيسى عليه الصلاه والسلام. فانت ماشي على نفس الايه المنوال، فانت بتحس بالمعنى ده وتحس بالحاجات ديت. لا صحيح. ده صبر ده جميل. الشوكه بس نفسها، ان العبد يشاكي الشوكه، بل الهم نفسه. يعني الواحد يبقى قاعد هيزهق كده، الزهقه ده هي ربنا سبحانه يكتب لك بها اجر. الله. يعني ما أصاب العبد من هم ولا غم ولا نصب إلا كتب له بها أجر. عشان بس يبقى زهقان فقط، يبقى متضايق، يحصل له أي حاجة، ربنا سبحانه وتعالى كتب لك ده. خدت شكة الإبرة وأنت تعبان، جهلك. والله أنا من الواحد، يعني أنا برضو عايز إخواننا برضو أهالينا وكده يحاولوا يبصوا لأهل المرضى اللي أعلى منهم. أنا كنت قدرا كده في الفترة اللي فاتت ديت كنت موجود مع حد ربنا يعافيه يا رب، اسال الله ان يعافيه يعني ان يشفيه شفاء لا يغادر سقما، يعني عنده ورم وكده. فشفت بقى ايه حالات كتير عندها ورم في مركز الاورام. ايوه. فشفت نماذج الصراحه اول مره في حياتي اشوفها. امم. نماذج حاجه اللي الاخراج عنده يعني يعني من بطنه لكذا، حاجات صعبه جدا. لدرجه ان انا قدرا كده جالي يوميها صداع بالليل. امم. فبقول للاولاد انا مصدع، فقالوا لي هجيب لك حاجه للصداع، قلت لهم لا، وما رضيتش اخد حاجه للصداع. ليه؟ عايز اعيش اللي عايز اقول لنفسي انت ايه الدلع اللي انت فيه ده؟ هو انت يجي لك صداع؟ انا مش بقول للناس ما تاخدش علاج لا الصداع، انا فاهم قصدك. بس اللي هو انا عايز اربي نفسي، عايز اقول لنفسي يعني الناس الناس بتتألم ألم شديد، وانت بس يجي لك شويه صداع عايز تلف حوالين نفسك وتجيب. ربنا يكتب لهم الاجر والثواب. امين يا رب. فده هذا ياخدني برضو الموضوع تاني. اه الاكتئاب في حد ذاته بقى، الاكتئاب كمرض. الاكتئاب في حد ذاته كمرض نفسي. يا اخي بطل اكتئاب كده، انت بس قرب من ربنا شويه وانت هتبقى كويس جدا. العلاقه ما بين ان فلان يبقى قريب من ربنا فما يجيلوش اكتئاب، ولا بعيد عن ربنا فيجيله اكتئاب. الحقيقه ده يعني مصطلح احيانا بنسمعه وتعبير احيانا بنسمعه من بعض اهالينا، وانا لي عليه تعليق كبير جدا وعايز اعرف وجهه نظرك فيه. طيب احنا عايزين نقول ابتداء برضو عشان ما نخرجش قوي عن اصل الموضوع. ايوه. اقل الناس اصابه بالاكتئاب، اقل الناس اصابه بالاكتئاب الناس القريبه من ربنا. ليه؟ عشان هو عنده المقابل لما بيحصل له مشاكل. اصل احنا كلنا كده بيحصل لنا ابتلاءات ومشاكل. اللي بيحتسب غير اللي مش بيحتسب. اللي عارف ان انا يعني مثلا دلوقتي لو في حاجه بتوجعني بس عارف ان انا مقابل الوجع ده، او هروح مثلا مشوار فعارف ان مع المشقه ديت هيبقى في مقابل المشوار اللي انا هبقى رايح وانا مبسوط ومش حاسس بالتعب. زي مثلا تلاقي واحد لسه متجوز جديد، واخد بالك، فيبقى قاعد مع خطيبته في الشمس والشمس ضرباه طول النهار قاعد في الشمس. ليه؟ واحد كاتب كتاب بقى ففرحان بالعروسه، تمام، بيحبها. اول ما يتجوز مش عايز يمشي معاه خطوه مش انا اللي مش هيبقى اشتغلنا لا. احنا نمسح ده ولا ايه؟ تمام. فلانه هو مستشعر المقابل. اما المشكله بقى اللي هو بعيد عن ربنا ما عندوش المقابل، فبلا شك بيبقى ازمته اكبر. طب هل معنى كده نقول بقى اللي بيصاب بالاكتئاب بنقول لا ده انت قرب من ربنا عشان ما يجيلكش اكتئاب؟ لا يا جماعه، الاكتئاب ده مرض صحيح، زيه زي اي مرض عضوي، ويحدث فيه خلل في كيمياء المخ ومجموعه هرمونات زي الدوبامين والسيروتونين. يعني انا عايز اقول حاجه يا والجابا دكتور، بتتغير. انا عايز اقول حاجه كده، هي يعني في تخصصكم اكتر ممكن حضرتك تترجمها. يعني انا دايما بشبهها بايه؟ بقول ان الدماغ والمخ ده عامل زي مجموعه سلوك كده، سلوك كهربائي. تمام. السلوك ديت ماشي فيها مواد كيميائيه. صحيح. تمام. عندنا سلك من دولت
اللي هو اللي مسؤول عن مثلا السعاده، اللي هو بيمشي فيه الدوبامين والكلام ده، بيبدا يخف الى حد كبير. حضرتك لمست جزء من الواقع. انت واخد بال حضرتك؟ السلك ده انا محتاج ايه اعمل ايه بقى؟ محتاج حاجتين: ان انا اوصل السلك ده وازود الماده اللي هي الكيميائيه ديت بالعلاج، هذا الجانب الطبي، ده الجانب الطبي. والجانب السلوكي المعرفي، ان انا ابدا بقى ايه افهم الموضوع عشان ابدا اشتغل صح، ابدا اعالج نفسي. فانا عايز اقول مش عيب ان انت تروح لدكتور، لان للاسف بقت عندنا ثقافه الشعب المصري، ساعه ما تقول له مثلا لا روح اكشف نفسي، يقول لك ليه؟ وانا اتهبلت ولا ايه؟ وانا اتجننت؟ لا، زيه زي اي مرض في الجسم. مش عيب ان انت تروح لطبيب وتكشف وتاخد علاج ويصلح لك الماده صحيح. الكيميائيه صحيح. اللي فيها اشكال ده، صحيح. مع الجانب الثاني لا نهمله، اللي هو هو اللي حضرتك الجانب الثاني ده اللي هم بقى الجانب كاتبينه في كتبهم اسمه behavioral therapy او التغيير السلوكي او العلاج السلوكي. ليه ما يكونش العلاج السلوكي ده هو القرب من الله سبحانه وتعالى؟ صح. العبادة اكيد اكيد هيبقى ليها دور ولها منحى كبير جدا في تغيير السلوك، في التقرب من الروحانيات بتاعت الشخص ده بشكل اكثر فاعلية. بص، هو ربنا سبحانه وتعالى لما وصف حال المؤمن نفسه قال ايه؟ الذين امنوا ولم يلبسوا ايمانهم بظلم اولئك لهم الامن. احنا محتاجين الامن ده، الامن النفسي، الامن ان الانسان ما يبقاش عنده رعب من المستقبل، ان يبقى عنده دايما ايه؟ طب هجيب لي عيالي منين؟ هاكلهم منين؟ هشربهم؟ طب ابني لما يكبر، في ناس بتفضل دماغها مشغوله. عنده لسه عياله لسه في الحضانه، ويقول لك اصل بنتي كان قدرا كده، كانت الاولاد عندي يعني بيقولوا ايه، ما كل مره كده عندي الاولاد لسه صغيرين، لسه بنتي لسه في الحضانه، ربنا يخليك. فيعني بتقول لي ايه الله يحفظها، فبتقول لي طب ما الحاجات هتغلى بعدين، والبنات هي يعني تيجي تتجوز وبتاع، فمن نبدا مثلا من دلوقتي كل سنه او كل فتره كده حاجه ونعينها للعيال يعني. فقلت لها ياه، البنت لسه في الحضانه ولسه. فشفت بقى الايه، احنا محتاجين بقى إيه يعني نقطع الحبل بتاع الامل ده، ان انا ابقى مشغول بالبنت اللي لسه في الحضانه، ولما تكبر هجيب لها، والولد اللي لسه، انا مالي؟ حد ضامن ان اعيش بكره ولا بعده؟ مش معنى كده ان انا بقول ما نامنش مستقبل اولادنا، بس ما يبقاش هم، ما يبقاش عبء عليا، ما يبقاش ثقل عليا. امال ايه اللي يبقى عندي ثقل بقى؟ تامين مستقبل الولد، ان يبقى علاقته بربنا كويسه، عشان لما يبقى الولد معاه يقدر يكون حد نافع في المجتمع ويبقى نفسيا سليم. صحيح. طب معهوش، يبقى عنده صبر، ما يبقاش عنده حقد، ما يبقاش عنده حسد، ما يتمناش اللي في ايد غيره، ما يحسدش غيره، ما يتمناش يكون لا انا عايز اشمعنى ده واشمعنى ده، كما قال الله عز وجل هم يقسمون رحمه ربك نحن قسمنا بينهم معيشتهم في الحياه الدنيا. فاحنا عايزين الامر ده، عشان ارجع بقى خطوه نقول اصل الموضوع، هي مساله القرب من الله سبحانه وتعالى بيديله الامن، بعكس صاحب المعصيه كانما يصعد في السماء. واخد بالك؟ يعني صدره بيضيق ضيق شديد. المعنى ده معنى حسي ومعنوي فعلا، هو بيشعر زي ما سيدنا كعب بن مالك كده ايه، ربنا وصف حالهم لما النبي صلى الله عليه وسلم امر الصحابه انه ما حدش منهم يلقي عليهم السلام، لما هو ترك الجهاد مع النبي، وربنا تاب عليهم بعد كده الثلاثه اللي هم تخلفوا. فشوف ربنا بيقول ايه: وعلى الثلاثه الذين خلفوا حتى اذا ضاقت عليهم الارض بما رحبت وضاقت عليهم انفسهم وظنوا ان لا ملجا من الله الا اليه. هو فعلا بيشعر، حتى كان سيدنا كعب بيقول ما هي بالارض التي اعرف، مش دي الارض اللي انا عارفها، مش دي الناس اللي انا عارفها، مع ان هي ارض، هي نفس التراب ونفس الصخور نفس كل حاجه. لا، بس الانسان نفسيا لما بيبعد عن ربنا سبحانه وتعالى ويبقى في حاجه، زي ما الانسان مثلا انت بتزعل مع اخوك او اختك او يحصل لك مشكله، بيقول لك انا الدنيا كانت مظلمه في وشي. كذلك الانسان لما بيبعد عن ربنا سبحانه وتعالى فعلا بيشعر حسي ان الدنيا مظلمه في وشه. ده حقيقي. فاحنا ما نهملش الجانب الروحي اللي انت بتاخده من الوحي، من الكتاب، من السنة، من القرآن، اللي هو فيه شفاء للناس وشفاء لما في الصدور. ونفس الوقت الطب ده سبب، العلاج سبب، الدكتور سبب. ربنا سبحانه وتعالى اللي خلق الطبيب، ربنا سبحانه وتعالى هو اللي خلق الدواء، ربنا سبحانه وتعالى هو خلق العلاج ده عشان تاخده، عشان تشفى بيه. اما هو في حد ذاته لا،
هو في حد ذاته ما بيشفيش، الطبيب في حد ذاته ما بيشفيش، ما فيش اي حاجه بتشفي الا الله سبحانه وتعالى. فربنا جعل كل دي جزاك الله خيرا، جزاك الله خيرا. عايز اخدك لموضوع كنت انا محضر ان انا اسالك فيه، وهو موضوع الادمان. وانا عارف انك ليك باع طويل جدا في الادمان، في محاربه الداء العضال اللي بيضرب المحاربه مش الادمان نفسه. لا، في محاربه الادمان. قدرا امبارح انا كنت في المستشفى بمر على حاله موجوده في العنايه المركزه، فلقيت بنوته صغيره عمرها في رابعه ابتدائي، يعني عمرها 10 سنوات، موجوده في حاله تسمم. تسمم بايه؟ تسمم بان هي تناولت قطعه من الحشيش بتاعت والدها بالخطأ. للدرجة دي وصل الموضوع، لأن هو مش بس بيؤثر على الأسرة من حيث المعنى، لكن ده كمان بقى بيؤثر عليها من حيث الجوهر ومن حيث المادة. البنت بقت بتاخد غصب عنها من اللي باباها حطه في البيت. الموضوع منتشر، وأنا عارف إنك ليك مجهودات كبيرة فيه، وعايز أديك الفرصة إنك تقول للشباب النهاردة اللي بيسمعنا كلمتين في العضل من بتوعك يا شخص. والله بص، مسألة الإدمان دي الصراحة يعني دايما الأصل فيها، الأصل في وجود المشاكل دي البيئة، الصحبة. هي بتبدأ مع الشاب إزاي؟ جرب. جرب. هي بتبدأ بالتجربة، والولد للأسف عشان العقل مش كامل، فبيعيش الدور اللي هو أنا لو ما جربتش أو ما عملتش زيهم أبقى مش راجل زيهم. لا، أنا عايز الشاب يتعود الرجولة في الحاجة اللي ترضي ربنا سبحانه وتعالى. الحاجة اللي تخالف فيها ربنا ده مش راجل، مش راجل. فأنا عايز أقول لك هي هتبدأ بجرب، هتبدأ بإن طب بس ما جاتش على دي، هتبدأ ب ما غيرك بيعمل كذا، ده احنا بناخده يعني، ده هي سجارة مش عارف ايه، ده احنا غيرنا بياخد هيروين وغيرنا بياخد كذا وغيرنا بياخد كذا. بتبدأ في البدايات دي وبتنتهي بإيه؟ انت شوف بقى بعينك، يقول لك ده كان شاب ما شاء الله، ده كان يعني ما فيش زيه. صحيح. فين دلوقتي؟ بيسرق المواتير عشان يروح يبيعها عشان يشتري مخدرات، بيطلق مراته عشان يجيب يبيع العفش البيت عشان يجيب مخدرات، ساب الجامعه بتاعته وساب كليته وساب مش عارف بسبب المخدرات. طب انت فين بقى؟ طب ليه طيب انت وصلت نفسك بده؟ هتقول اصل انا عايز ابقى مبسوط. كل ده وهم. والله العظيم لن تجد السعادة أبدا فيما حرمه الله سبحانه وتعالى. قد تجد السعادة سعادة مؤقتة. حرام يا شخصية. أيوة طبعا. أصل معلش أنا بسأل السؤال الذي يبدو ساذجا، لأن أنا بسمع أحيانا من بعض الناس هو في حديث عن الرسول إن الحشيش حرام. أبص، ما كان قليله مسكر أيوة، وكثيره حرام. تمام. طالما هو القليل بتاعه أيوة بيسكر، هو الكثير خلاص هي ما عادش فارقة بقى. تمام. وكل الحاجات دي هو ممكن يقول لك هو الحشيش كان ايام النبي صلى الله عليه وسلم، بس كان في الخمور ايام النبي صلى الله عليه وسلم يقاس عليه. وربنا سبحانه وتعالى احل لنا الطيبات وحرم علينا الخبائث. طب انا اما اجي اقول له بقى الفقيه ده، أيوة. انت اما اجي اسالك سؤال بما يرضي الله، الحشيش هيتحط في الطيبات ولا في الخبائث؟ طبعا تحت بند. طبعا. زائد بقى ان الاطباء كلهم مجمعين يعني ان كل ان الحاجه ديت فيها ضرر. فبما انها ضرر فبلا شك ان الشرع حرمها، لا ضرر ولا ضرر، ولا تلقوا بايديكم الى التهلكه. احنا بقينا بنشوف دلوقتي شباب، والله العظيم انا اعرف شاب والله قعدت معاه قعده، وكان يوم جمعه برضه سبحان الله يعني، وقعدت معاه فضلت اقول له يا ابني بلاش المخدرات، هتموت على المخدرات هتموت، فضلت احذر فيه كتير. والله بعدها بحوالي 3 شهور اتفاجئ ان يروح المستشفى ويموت بسبب زياده جرعه مخدرات. بقيت عايز ادخل له، خلاص مات، عايز اقول له فاكر الكلام اللي كنت بقوله لك؟ طب ليه بقى انت تحط نفسك في الحاجه دي؟ يعني ليه انت كشاب والدك صرف عليك ووالدك تعب عشان، هتقول لو ابويا صرف، يا سيدي بلاش كل ده. انت ربنا اداك نعمه العقل، ليه تغيبها؟ ربنا اداك نعمه الصحه، ليه تضيعها؟ هتندم على كل ده. ومع الوقت انت مش هتحس بقى شفت الكلام اللي انا بقوله لك دلوقتي، انت ممكن تكون حاسس بيه، مع الوقت الحاجات دي هتضيع دماغك، هتبقى ما عادش حاسس باي حاجه.
أنا عايز أضيف بس على كلام حضرتك نقطة. إذا ما وقع أحد في هذه المشكلة وهذا الأمر السيء للغاية، فأحيانا كثيرا بيتحول إلى شخص مريض مريض بالإدمان. وهنا أحيان كتير جدا بننصحه إن هو يطرق باب العيادات الخاصة بعلاج الإدمان. احيانا بيبقى الامر اصعب من ان هو يتركه. لو في البدايات احيانا بيبقى الامور بسيطه، وزي ما الشيخ سالم بيقول ادرك نفسك قبل فوات الاوان. وحتى لو كان الامر بقاله فتره، برضو ادرك نفسك بانك تاخذ بالاسباب وتطرق ابواب عيادات الادمان ومستشفيات الخاصه بعلاج الادمان باشكاله المختلفه. كل حاجه دلوقتي بقت يمكن ان احنا نتعامل معاها بالعلم وبالدين. مهم جدا يا دكتور ان احنا نوصل للشباب نقطة انك تقدر. في فرق ما بين انك تقدر وانك مش عايز. واخد بال حضرتك؟ الرغبة. ايوه. يعني مثلا الصيام، انت قدرت بالفعل ان انت وانت بتشرب مخدرات من الفجر لحد المغرب ما تشربش، قدرت اهوت. وعموما ربنا ما بيأمرش عبده بترك حاجة وهي فوق الاستطاعة. صحيح. واخد بال حضرتك؟ صحيح. طالما امرك بتركها يبقى هي في استطاعتك. قول لي بقى انت اللي مش عايز، انت اللي مش عايز تسيب الحاجه دي. انا عايز اقول لشبابنا انت تقدر تسيب الحاجه ديت، بس استعانتك بربنا سبحانه وتعالى وبقوه عزيمتك. ومعلش انت عملت حاجات كتير غلط، يبقى لازم تدفع الثمن وتدفع الضريبه. ونصيحتي برضو للشباب، ترك الذنب في اوله، وترك المخدرات في اوله، وترك الادمان في اوله اهون عليك من تركه في اخره. انت لسه في البدايه، الحق نفسك. في النص الحق نفسك، في الاخر برضه الحق نفسك. اهم حاجه اوعى تموت وانت مدمن للمخدرات. ربنا يعافيهم جميعا آمين يا رب. ويعافينا جميعا ويعافي ابناء المسلمين جميعا ان شاء الله باذن الله. الموضوع اللي انا عايز اتكلم حضرتك فيه دلوقتي موضوع في غايه الاهميه، واعتقد برضو انت كان ليك مجال في محاربته بشكل كبير جدا، وهو موضوع الانتحار اللي احنا بقينا بنشوفه دلوقتي في شباب صغير. وانا عارف انك حكيت لي كتير عن نماذج انت شفتها في مراحل ما قبل الوفاة بدقائق معدودة، وشباب صغير سواء عن طريق حباية الغلة او خلافه ووقعوا في هذا الامر. رأي حضرتك ايه في هذا الموضوع، وايه من وجهة نظرك الاسباب اللي ادت الى استفحال وانتشار الظاهرة دي اللي كانت بلداننا الاسلامية خصيصا بنتفاخر بان هي اقل، وما زالت الحمد لله اقل بلدان العالم في هذه الظاهرة؟ اصل المشكله ديت في المجتمع هي الهشاشه النفسيه. الشباب، الجيل الجديد عنده هشاشه، ما عادش عنده قوه، ما عادش عنده الصلابه. النبي صلى الله عليه وسلم مثلا كان بيربي الصحابه على القوه. لما جه واحد للنبي بيقول له يا رسول الله الا تدعو لنا، الا تستنصر لنا. تخيل واحد جاي بيقول للنبي ادعي لنا. ليه؟ اللي جاي للنبي ده شكله عامل ازاي بقى؟ كان لسه محطوط على الفحم بيتشوي. سيدنا خباب بن الأرط حط على الجمر على النار حتى سال الودك من ظهري، اللي هو شحم ظهره، يطفي النار دي. وجاي بيقول للنبي الا تدعو لنا، لا تستنصر لنا. النبي قال له ايه؟ قال يا خباب كان في من كان قبلكم يؤتى بالرجل فيوضع في الحفرة، ثم يؤتى بالمنشار على مفرق رأسه فيشقه نصفين لا يرده ذلك عن دينه. النبي ما قالوش بقى من اول وهله كده ايه ندعي لك وخلاص الموضوع خلص، لا، ده هو خايف ان الامل يفقد الامل. المشكله عند شبابنا ان هو عنده هشاشه نفسيه. احنا بقى عندنا حساسيه الكترونيه دلوقتي. الولد او البنت مثلا، يعني ساعه البنت مثلا تشرب كوبايه شاي ولسانها كده يبربق، تكتب على الفيس انا كنت بشرب كوبايه الشاي واشعر بالقفه. واخد بال حضرتك؟ بقى عندنا ايه، ممكن الشاب مثلا يحصل بينه وبين صاحبه مشكله فينزل حاله، ده انت ما دخلتش شفت الحاله بتاعتي، ده انت ما عملتليش لايك، ده انت بقى عايش في دور الانانيه. اللي هو انا تعبت ومحدش زارني، انا عملت كذا. فبقى بقت المجتمع، بقى الجيل ضعيف. الجيل ما عندوش قوه لتحمل الازمات. اخر حاله البنت اللي انا كنت واقف معاها وهي بتموت ديت، ابوها ضربها قلمين. بنت عندها 12 سنه ضربها قلمين، عملت حاجه غير 12 سنه. تمام. حتى انا كنت واقف جنب البنت فكراني طبيب. انا طبعا بحاول بقدر المستطاع يعني ايه اللي هو تنطقها شهاده واخليها تتوب.
واخد خلاص. بالك؟ يعني تتوب من فعل الذنب ده، لان ليه شروط. فانت بتحاول بقى تخليها تندم، طب لو رجعت ان شاء الله مش هتعملي دي، فبتحاول تخليها تتوب وتلقنها الشهاده. فالبنت مفكراني طبيب، فكانت بتقول لي يا دكتور اعمل اي حاجه بس ما اموتش، انا يعني اعمل لي اي حاجه انقذني، مش عايز اموت. ولذلك حتى كان حد بيسالني، كان بيقول لي ايه الحاجه اللي انت لاحظتها في غالب الناس اللي انت شفتهم بعد ما خدوا مثلا حبايه الغله؟ لان زي ما حضرتك عارف اللي بياخد حبايه الغله ده ممكن يفضل شويه ما بيموتش، تمام، بس لازم يموت بعدها في الغالب، يعني في اقل من 24 48 ساعه واخد بالك؟ المهم فقلت له ان في عامل مشترك بينهم كلهم، الندم صح بعد الموضوع ده. صح، ده انا لاحظته جدا. ندم شديد يعني. وبص، بتحس بقى ان هو كان في غيبوبه وفي حاله من التمكن الشيطان منه. ركبوا الزحليقه، زحلقوا، خد الحبايه، خلاص بدا يسابه بقى مع نفسك بقى. هنا يبدا يفوق بقى لنفسه، اللي هو ايه؟ الندم. طب وليه انت تحط نفسك في ده؟ طب انا لو عندي بقى مستصحب بقى مساله ان اللي حصل لي ده، الابتلاء اللي حصل لي ده هو تقدير ربنا سبحانه وتعالى، ان طبيعه الحياه كلها كده، الذي خلق الموت والحياه ليبلوكم ايكم احسن عملا. يعني الاصل في الحياه التعب والمشقه، وممكن تكون مشكلتك في مال، ممكن مشكلتك في دين، ممكن مشكلتك في ولد فاسد، في بنت فاسده، ممكن يكون مشكلتك في زوجه، ممكن يكون مشكلتك في مرض، ممكن مشكلتك في تسلط اب، في تسلط ام ديكتاتوريه، اب متسلط. يعني الحاجات دي كل واحد هيبقى ليه مشكلته وازمته، واخد بال حضرتك؟ انت بتمتحن فيها، بتمتحن في بتطلب من الناس ان يخشوشنوا قليلا، بس هو ده ده شويه. فيما يخص التعامل اليومي الحياتي المعتاد. لكن أنا برضو عايز أنبه إن كثير من يتعرضوا لهذه المشكلة هم في الأصل كانوا تعرضوا قبلها لمشكلة نفسية. نعم. وبالتالي اللي احنا قلناه مسبقا في الحلقة النهاردة عن الاكتئاب والمشاكل النفسية لابد إن هم يخضعوا له. ضروري. إذا كان الأمر يستدعي زيارة الطبيب فيزور الطبيب. إذا كان الأمر بسيط ويستدعي مجرد إن هو يغير من سلوكياته المختلفة يبقى ونعم. عايز أخد حضرتك لموضوع تاني أنت بتحبه. أنا اكيد. الأكل الشيوخ بقى. عايز أخدك بقى الموضوع أنت بتحبه جدا، الأكل. تمام. الأكل إحنا كدكاترة سكر وجهاز هضمي دايما المريض بيسألنا وهو خارج آكل إيه يا دكتور؟ تمام. وبيبقى دايما المنطق اللي عندنا في الحمية الغذائية هو التقليل، سواء بتقليل الكميات أو تقليل بعض الأصناف. فإذا هو الأصل هو بعض التحجيم. تمام. المنطق الإسلامي في التعامل مع الطعام بشكل عام، أنت شايف إن هو يمشي في هذا التوجه؟ هل لو ممكن نسترشد من هذا المنطق الإسلامي ما يساعدنا كأطباء في محاربة أمراض الجهاز الهضمي المختلفة، وأمراض السمنة، وأمراض تصلب الشرايين، وأمراض السكر النوع الثاني، ومقاومة الإنسولين؟ عايز أسمع رأي حضرتك في هذا الموضوع. طيب هو للاسف يعني الواحد ايه مبيبقاش عايز يتكلم في حاجه ايه بس عايزها يعني ربنا يبارك فيك. الله المستعان. ربنا يبارك فيك. طيب هو النبي صلى الله عليه وسلم قال ان كان ولا بد فثلثا لطعامك وثلث صحيح. لشرابك صحيح. وثلث لنفسك. فاللي انا عايز اقوله هو ضبط الاكل عموما امر صحي جدا، وده لان النبي صلى الله عليه وسلم امر بيه. والتخمه عموما، حتى ان كان ابن القيم عليه رحمه الله كان ليه كلام في مساله فضول الطعام، ان الانسان لما بياكل كتير ده بيؤدي الى الكسل والتمارض. حتى كان في حد بيسالني امبارح بيقول لي في حديث مثلا، لسه الكلام ده لسه فاكره حالا. النبي صلى الله عليه وسلم قال ثلاث لا ترد دعوتهم، فمنهم الصائم حين يفطر. فبيقول لي حين يفطر دي قبل الاكل ولا اثناء الاكل ولا بعد الاكل؟ اقول لك انا اللي افهمه من وانا صغير يعني انا كنت افكر ان لازم قبل ما اكل. ايوه صح. اصل انا لو كلت خلاص هي الفكره كلها ازاي هتصبر. ايوه صح. انك انت تدعو الله سبحانه وتعالى والاكل محطوط قدامك وانت معاك انك انت تاكل. مظبوط. وذلك هو انا يعني راجعت المساله يعني قرات اقوال العلماء فيها يعني. فلقيت كلام الشيخ ابن عثيمين كلام جميل جدا، هو نفس الكلام اللي حضرتك بتقوله بالظبط. قال ان الانسان اصلا قبل الافطار
بيبقى في انكسار، صحيح. بيبقى في قلبه حاضر، بعكس لو كل خلاص بقى التخمة هتحصل صح. هيبقى بيقول يا رب يا رب، هو ايه تعبان كده، واخد بالك، بعكس اللي هو عنده انكسار وعنده افتقار لله سبحانه وتعالى. فالاكل كتير بيبعد الانسان فعلا عن مساله استحضار القلب مع ربنا سبحانه وتعالى. ممكن تقول لا يعني هو الواحد يفضل مستحضر يعني ربنا في حياته كلها، دي مشكله بقى عندنا احنا، يعني احنا بنقول الصح. ممارسات الرسول صلى الله عليه وسلم في الطعام، لو حضرتك عندك أي استشهادات عن النمط اللي كان الرسول صلى الله عليه وسلم بيتناول بيه طعامه أو بيتكلم فيه عن الطعام. يعني مثلا أنا معرفش هذا حديث صحيح ولا لا، إن الرسول صلى الله عليه وسلم نهانا عن إن إحنا نذم طعام أو نمدح طعام. ما عاب بعرف. النبي طعاما قط، النبي كان لا يعيب طعام، وكان النبي صلى الله عليه طبعا وسلم دي مسألة بقت يعني عندنا هنا بقت سهلة جدا، يعني أكلك وحش، لا الأكل ده احنا بتاعه بقى عندنا يعني واحد بيطلع اسمه ايه فود بلوجر عشان يطلع يقيم الاكل ويقول لك ده حلو ده وحش. بقت مأساة الصراحة. النبي صلى الله عليه وسلم كان راجل سهل جدا في مسألة الأكل، مهم. حقيقي سهل. يعني تخيل كده، السيدة عائشة بتقول كان إذا قام من النوم فسألنا هل عندكم من طعام؟ إن قلنا نعم قلنا له في، فيأكل، وإن قلنا لا مفيش أكل فيقول إني صائم، ويقوم مكملها صيام. لا قال بقى مفيش أكل ليه ولا عيب. النبي كان راجل سهل، كان راجل لين، كان يعدي الشهر والشهرين ولا يوقد في بيت النبي صلى الله عليه وسلم نار، مفيش نار. حتى في أثر كده إن كان زمان الفران كانوا بيشتركوا فيها، واخد بالك، كان في شراكه. فمش فاكر كانت مين كده كانت بتقول فكنت شريكه مع رسول الله في هذا التنور، كانت شريكه النبي. بس كانت شريكه ايه بقى، يعني كان مشاركه النبي بقى، عليه فكان الصلاة ما كانش والسلام. الفرن بيشتغل. تمام. حتى ان النبي صلى الله عليه وسلم في احدى المرات يعني دخل حد يعني من الصحابه يعني على النبي صلى الله عليه وسلم، فرفع الصحابي ده بيرفع عن ايه، عن بطنه، بيقول للنبي يعني انا ايه رابط حجر، مش فاكر كان ابو بكر او هريره حد منهم يعني. فرفع النبي صلى الله عليه وسلم عن بطنه فوجد رابط حجرين، فبيقول له يعني ان كنت انت ايه رابط حجر فانا ايه رابط حجرين. مش معنى كده ان بنقول للناس احنا ما نقصدش التقشف ولا حاجة، لكن نقصد ان احنا بقينا عايشين في ترف، وفي كثير من النعم اللي ربنا انعم علينا بيها. احنا ما نقصده هو قليل من الاقتصاد. نعم. يعني اعتقد ده ديننا بيأمرنا بده بأكثر من منحى وأكثر من شكل، ولا ايه؟ ده انا عايز اقول بقى حاجه عمليه ممكن نعملها في بيوتنا، مهم. ويا ريت يعني كل المسلمين يعملوها، حاجه جميله قوي ولفته بعض الناس عملتها وعجبني الفكره جدا. وفي بعض المطاعم انا شفتها في السعوديه عاملين الفكره دي. مهم. مفيش مانع ان حضرتك وانت بتعمل الاكل تعمل طبق للفقير، الله. واخد بال حضرتك، طبق يعني بص هم يعني انت عامل طبيخ شويه بسله كده بس يكون الاكل شكله حلو بس، يعني ده معلش يعني بلاش فكره ان الاكل المتبقي تديه للفقير، بلاش دي، تمام، الا لو هو قابل، ده قصه تانية. بس انا اتمنى يعني اتمنى ان احنا واحنا بنعمل الاكل مش فعلا مش هيخسرك، بل بالعكس انا متاكد والله ان شاء الله ربنا هيبارك لك في الاكل ده بالتأكيد. بس انا مثلا انا عملت الاكل فما فيش مانع ان انا اجيب بتاع اللي هي الطبق الفل ده، تمام، واسلفنه بشكل شيك، واحط فيه شويه رز وحاجه من الاكل اللي انت بتعمله، حاجه بسيطه خالص. وكل يوم مثلا تنشن على حد معين، مثلا تبعت له ابعت لفلان النهارده، يبقى ده عندك طبق. يبقى سلوك رائع، ده يبقى تخيل سلوك احنا لو رائع. كلنا بقى عملنا كده، كلنا عملنا حاجه زي كده، لا مش هنلاقي فقير بينام من غير اكل، واخد واحد. عايز اخدك لموضوع شائك جدا، وهو ما يقال عليه العلاج بالقرآن. وده الحقيقة منتشر، ومنتشر في بالمناسبة في بلدان كتير جدا، وفي القرى وفي المدن. وبنلاقي في بعض الناس اللي بتبقى لها خلفيات دينية حقيقية، وفي بعض الناس فعليا اللي هي ملهاش أي خلفيات دينية وبتشارك وبتدلي دلوها في هذا المجال. انت رأي حضرتك ايه في فكرة العلاج بالقرآن بشكل عام؟ تمام.
طيب احنا عايزين زي ما قلت من شويه ايوه ان الحاجات دي كلها اسباب. حلو كده. العلاج سبب، والقرآن ايضا سبب، والدعاء سبب، صحيح. والصدقه سبب. كل الحاجات دي اسباب. مم. انا ما ينفعش مثلا اجي اقول مريض عنده مثلا مشكله معينه ومحتاج علاج، واقول له طب انا هعالجك بالقرآن فقط. غلط. ما عنديش مانع ان انا ارقيه، فممكن يشفى بهذا الرقية الشرعية. الرقية الشرعية تمام. بالقرآن. تمام. بالفاتحة فقط عادي. ان انا اعمل الطريقة المعينة. النبي صلى الله عليه وسلم كان يضم يديه وكان يقرأ الفاتحة والمعوذتين ثم يدخل 3 مرات ثم يمسح بها الجسد. هل في أفضلية لشخص عن شخص في إنه هو يقوم بالرقية الشرعية؟ بمعنى يعني أنا هاجي لي الشيخ سالم وأقول له ارقيني، ولا أروح لوالدي وأقول له ارقيني، ولا أرقي نفسي؟ الأولى أن يرقي الإنسان نفسه. تمام. الإنسان يرقي نفسه. ليه؟ حتى لو كان اللي هيرقيه ده يعني عالم العلماء. مفيش مانع ان هو يعني بلا شك ان الصالحين دعوتهم مستجابة، انه راجل مبارك، ان يعني يلتمس فيه الخير. بس مع أزمة المجتمع اللي احنا عايشين فيها، اللي هي كثرت بقى يعني بما عمت به البلوى في موضوع بقى الصحراء والمشعوذين واللي بيقول لك ما هم كلهم بيقولوا بنعالج بالقرآن. أيوة. وتيجي بقى تخش في عمق الموضوع، بتلاقي بقى حاجات ما أنزل الله بها من سلطان. فلذلك دايما بنقول للناس لأن لو تعرف ترقي نفسك ارقي نفسك. واخد بال حضرتك؟ أما ما فيش خلاف الرقية الشرعية هل في آخر؟ إزاي؟ يعني معلش خدني بالراحة بس. بلاقي في حد جايب مثلا إيه مجموعة من الصور كده معينة مكتوبة له في ورقة، وبتقول له هتقرأ دي الصبح ودي الظهر ودي المغرب ولمدة شهر سليم. تمام. ده نمط تاني بيديله زي تعويذة كده ويخلي التعويذة دي موجودة في جيبه مثلا. عارف انت نظام حجاب. دي الممارسات دي ايه؟ هل لها اصل في الاسلام؟ في حاجات. بص، النبي صلى الله عليه وسلم هو باب الرقية باب واسع. النبي صلى الله عليه وسلم قال ما لم تكن شركا. يعني مفيش مانع لو انا مثلا هقول له اقرأ مثلا، بس ما يتعبدش بيها. يعني ايه؟ يعني ما تجيش تقول لي المرض الفلاني لابد ان تقرأ له السورة الفلانية. طب انت جبت دي منين؟ ايوه. واخد بال حضرتك؟ طب ما يقرأ اي حاجة من القرآن. طب لا والله انا جربت ديت ونفعت. لو من باب التجربة ونفعت ما فيش مانع في باب الرقية لان باب واسع. بس ما تجيش تقول لي بقى يعني مثلا ايه. طب انا لا، او ما اجيش بقى اقول مثلا لا ده لابد ان تقرا مش عارف الحاجه الفلانيه في المكان مين قال لك الكلام ده؟ او تيجي مثلا بقى ايه طب احنا نكتب البتاعه ديت وتعملها في ورقه وتنام عليها وتكتبها باللون الاحمر. باختصار يا شيخ سالم، انت مين الناس اللي انت او الممارسات، ما اقصدش ناس باسماء، انا اقصد الممارسات اللي انت شايفها وبتعلم عليها النهارده علامه حمراء وبتقول خلي بالكم ما تروحوش تعملوا الحاجات دي؟ اي حد من الاخر كده بتلاقيه بيدخلك في سكه الدخان. واخد بالك؟ في سكه خد الورقه ديت وحطها مش عارف ايه، هات لي القطر بتاع مش عارف ايه، هات لي شعرايه، هات لي ورقه، هات لي السكك دي فلا اهرب منها. تمام. والاصل عندي زي ما قلت ارقي نفسك باي ايه من القران. تمام. باي صوره من القران. انت مش محتاج. انت اللي تعبان مش الشيخ ولا فلان ولا انت اللي تعبان. كبار العلماء بتوعنا واهل ويعني شيوخنا اللي ممكن حضرتك بتقول ممكن بعض الناس تلجأ لهم وفي ان هم يرقوهم الرقية الشرعية، بياخدوا فلوس، بياخدوا مقابل مالي؟ والله بص، هو الصراحه عشان اكون منصف يعني هو انا ما بحبش الباب ده خالص ان يتاخد فيه فلوس خالص. في ناس بتاخد. ما انا اقول لحضرتك في بعض الناس عشان برضو انا ما عممش. انا طبعا لما بلاقي حد يقول لي ده وخد فلوس، ما هو ممكن يقول ما بياخدش. بقى تحيرف بقى دلوقتي يقول لك ايه لا انا ما باخدش فلوس على الرقيه، بس يقوم رايح عامل له حركه تانية حرفه تانية يقول له بص لازم تاخد العسل ده وتاخد شويه الميه دول وتجيبهم من المكان الفلاني وتمشي بكام دولت. يقول لك لا من دولت عندي موجودين عندي وتمام وب 500 جنيه. هو كده باع لك اللي خدهم بشكل بطريقه تانية. ولكن برضه عشان يعني ما بقاش مجحف في بعض الناس، هو مع ضغط الناس عليه، وراجل كويس وراجل محترم وراجل تمام، فبقى مع ضغط الناس عليه فما عادش عنده شغلانه غير الامر ده. والصراحه مثلا راجل امين، يعني انا اعرف شخصيه كده
بس انا طبعا يعني انا مش هقول الناس تعمل كده اطلاقا، تمام بس هو انا بقول بس كنموذج عشان ما يبقاش مجحف. أيوة. فمثلا ممكن بياخد حاجه رمزيه مقابل ان هو مثلا بيروح له بيته او حد بيجي له، فما عادش عنده شغلانه غير الامر لكن ده. انت لا تنصح لا لا انصح شيوخنا طبعا، ان هم ياخدوا، لا خالص، ولا اقفل تنصح الباب ده. ولا تنصح بان الناس يعني تكثر من الموضوع ده وتتعلم الرقية الشرعية انا وتعمل عن للاسف نفسها. انا نفسي للاسف مع السمعه السيئه للموضوع ده. يعني في ناس كتير مثلا جدا واخد بالك بتبقى يعني الامر يعني الموضوع يبقى ايه على القد بالظبط. بس بعمل ايه بقى؟ انا يعني مثلا حد بيكلمني يقول لي انا عايزك تعمل لي كذا وكذا، بقوم رايح انا باعت له الرقيه الشرعيه على الواتس واقول له اعمل 1 2 3 وانت ترقي نفسك احسن مني. مش محتاج الشيخ، مش محتاجه المعالج الروحاني الفلاني والكلام اللي احنا اللي بقت سبوبه. البنت الفلانية دهيت لما بتجيلها الحالة بتتكلم زي الرجالة، ولما بتجيلها الحالة عينيها بتبص في السماء، ولما بتجيلها الحالة بتعمل وبتخلي. البنت دي ملبوسة، البنت دي معمول لها سحر. تمام. ويمكن حضرتك في بداية الحلقة اتكلمت عن السيدة التي تسرع نعم. وتتكشف وراحت للرسول. الرسول ما دخلش خالص في قصة، في هذه الحادثة يعني في قصة إن ممكن يبقى في سحر موجود، لكنه كان مفهوم إن هناك مرض اسمه الصرع. تمام. اللي هو دلوقتي احنا بنعبر عنه بالكهرباء الزيادة في المخ أو الإبليبسي وخلافه. لا أنكر وجود السحر، تمام. ممتاز كده. لكن كثير، ده على عهدتي، كثير من الأمثلة اللي أنا قلتها دي هي لأمراض حقيقية، ليست أمراض نفسية بس، بل أمراض عضوية عصبية زي اللي احنا بنقوله أمراض الصرع وأمراض الكهرباء زيادة في المخ وخلافه. وبتمشي نتيجة، للأمانة هما بيطرقوا باب العيادات الأول لكن لأنها أمراض طويلة الأمد وبتاخد وقت طويل، فالمريض بيتعلق بأشياء فبيبدأ يلجأ للأبواب اللي حضرتك أكيد فاهم أنا أقصد إيه. تمام. رأي حضرتك إيه في هذا الموضوع؟ طيب عايزين نأصل بس نقطة مهمة نتفق مع بعض فيها وننتقل لما بعدها. أوكي. زي ما حضرتك قلت وتفضلت كده إن السحر موجود والعلاج من السحر بالقرآن موجود. وسحر النبي صلى الله عليه وسلم ورقاه جبريل عليه الصلاة والسلام. تمام. احنا في دي احنا متفقين عليه. وبعض الصحابة رقوا رجل كان عنده كان لدغ او كان عنده مرض يعني، فرقي بالفاتحة واعطوا له عطاء يعني الراجل اللي رقى ده. فقال النبي صلى الله عليه وسلم اجعلوا لي معكم سهما من الحاجة اللي انتوا خدتوها يعني. تمام. المهم الشاهد من الكلام ان يجوز ان الانسان يرقي نفسه ووارد ان يكون الحاجه ديت سحر. حلو كده. وارد ان يكون عنده مشكله. لما بيجي لي حد انا بعمل ايه؟ يعني مثلا بيقول لي مثلا ده هو اصلا كان عنده مشكله طبيه واحنا بنقوله لا ده هو اصلا ما عندوش، ولفينا عند الدكاتره وهو ما عندوش حاجه، وده ممكن يكون عنده سحر او احنا جايين لك عشان كذا، او مثلا او نروح لمين عشان يرقينا او كده. فبقول لهم بصوا يا جماعه لازم نمشي في السكتين. السكه الاولانيه وارد ان يكون الموضوع ده موجود، وارد مش مزعلني، ارقي الرقيه الشرعيه العاديه جدا. نروح بقى الشغل بقى الشعوذه والكلام ده، ارقي نفس الرقيه العاديه جدا ان انا اقرا مثلا سوره البقره او اقرا بعض الايات في على ميه واغتسل منها واتوضى منها، بس لا اهمل الباب الاخر، باب الطب. ليه؟ لانه ممكن، ودي حاجات انا بشوفها بعيني، في اعراض في بيبقى مريض فبيحصل له حاجات زي مثلا تغيير في الصوت، ممكن يحصل له غيبوبه زي غيبوبات السكر. صحيح. فيفضل يتكلم فيقول لك ده هو ملبوس. صحيح. واخد بال حضرتك؟ انا اعرف حالة كانت قريب كان عندها مشكله في الكليه. واخد بالك؟ كانت بتغسل وكده، فالمهم يعني كانت بتتعب شديد وكانت تخش في غيبوبات وكده، فكانت بتتكلم وصوتها يتغير فيظنوا ان عليها شيخ. للاسف بقى كانوا بيروحوا بقى يجيب دجال ويجيب كذا، وكان بيضربها ضرب شديد. فين وفين على ما راح له وهي بتغسل كلى.
وبيضربها. فراحوا بقى للطبيب وكده فقال لهم يا جماعه الحاله اللي بتجي لها دي امر طبيعي جدا بيحصل في بعض الحالات معينه. فانا عايز اقول عشان برضو لا نقطع الباب خالص ولا نفتح الباب على مصراعيه، لا نقفله ولا نفتحه. هاخد بالاسباب. انا اللي انا فهمته علشان برضو الموضوع ده شائك جدا. حضرتك بتقصد ان السحر موجود، لكن انا كشخص مسلم هعمل ايه؟ الرقية الشرعية تمام وشكرا. رقية شرعية فقط لا، امال رقية شرعية والطبيب. يعني لا انا اقصد فيما هو طبعا الطبيب ده هيترك باب، تمام، لكن انا بتكلم فيما يخص السحر. لا هل عندي ولا اي حاجة تانية غيره؟ شخبور؟ لا مفيش شحابيب؟ لا خالص. تمام. لا اطلاقا يا جماعة، القرآن فقط، العلاج بالقرآن فقط. والدعاء والصدقات والحاجات. واحيانا برضه للاسف يعني الناس ما بتاخدش بالها من ايه، هو ما عندوش مانع يروح لطبيب يديله علاج ويفضل يصبر على العلاج بالشهر على ما يصحى. لا، الناس بقى تروح بقى مثلا عايز يعني الرقي، يقول لك بص انا رقيت دلوقتي ولسه ما صحيتش. لا، اشمعنى يعني لما بتيجي تاخد العلاج ده؟ فاللي انا عايز اقوله انك لابد ان تصبر على الدعاء، تصبر على الرقية، تصبر على القراءة، تصبر على اخذ الاسباب الشرعية. تمام. والحاجات دي كلها اسباب. يعني مثلا شرب العسل سبب من ضمن الاسباب. الحجامة سبب من ضمن الاسباب. حبة البركة سبب من ضمن الاسباب. انت بقى دخلتني بقى عيش التغابير. الطب النبوي او الممارسات اللي كانت بتمارس في عهد الرسول صلى الله عليه وسلم زي الحجامة، وانا عارف ان الرسول صلى الله عليه وسلم احتجم من الشقيقة اللي هي الصداع النصفي. والعسل مذكور فضله بشكل كبير في القرآن. وحبة البركة أعتقد أن فيها بعض الأحاديث أو بما يسمى الحبة السوداء. تمام. لكن في العصر اللي احنا بنعيشه حاليا هل نقدر نعمم؟ لا. يعني إذا قلنا إن حبة البركة أو ما تقال عليها الحبة السوداء بتسبب ارتفاعات في الضغط عند بعض الناس، هل ينفع أقول لا ده الرسول عليه الصلاة والسلام أوصى بحبة البركة أو أوصى بالحبة السوداء فدي مش هترفع الضغط؟ هو أولا أصلا العلماء نفسهم مختلفين في الحبة السوداء ايه هي. تمام. واخد بال حضرتك؟ ولكن هل هي، خلينا نقول العسل. خلينا نقول العسل فيه شفاء للناس. جميل. هل العسل لوحده مصدر الشفاء لجميع الأمراض؟ لا. زي يا جماعة ما بنقول. ازاي هتفسر دي؟ ما أنا بقول وهذا نص قرآني. أيوة صريح. صح. النبي ما جعلهوش، ما قالش العسل هو الشفاء الوحيد. فيه شفاء. فيه شفاء. هو ممكن يكون شفاء من مرض معين. تمام. واخد بال حضرتك؟ وممكن يكون شرطة الحجام من مرض معين. صحيح. يعني معلش مثلا يعني واحد رجله مقطوعة فنقول له روح اشرب عسل ورجلك هترجع؟ لا. يبقى انت كده معلش انت كده بتدروش. صحيح. واخد بال حضرتك؟ صحيح. فكل حاجة من الحاجات دي النبي ذكرها كلها فيها علاج، بس ما هيش العلاج الأوحد. وتاني بكرر لأن دي نقطة مهمة للأسف الإشكال عندنا كبير حتى وانت رايح للطبيب. يا جماعة الطبيب لا يشفي بنفسه. العلاج اللي بتاخده لا يشفي بنفسه، بل ربنا سبحانه وتعالى جعله سبب. صحيح. يعني ممكن ربنا يعطل السبب ده اللي انت العلاج ده هو فعلا فيه شفاء، بس ربنا يعطله. انت عارف اقول لحضرتك انا حاجه، يمكن انا ساعات بعض المرضى يقول لي يعني دكتور انا باجيلك برتاح لما بتكلم معاه. فبقول له حاجه، بقول له ما هو انا اصلا لو مريحتكش بالكلمه انا مش ضامن العلاج انه يريحك اصلا، انا مش ضامنه. فعلى الاقل اديك الكلام الحاجه اللي انا ضامن ان انا ممكن فيها كويس. وبيبقى فيه المعامله وبيبقى فيه كتير يعني مشاكل نفسيه بتتحل. يعني هو لو اتكلم بس مع حد، انا في ناس يعني كتير مثلا يقول لي انا مش عارف انا اتجوزت ووضعي كذا ومربوط ومش انا طبعا الحالات دي 99.9 بيبقى حالات نفسيه، مشاكل نفسيه طبعا. 1/10 او 1%، واخد بالك، بيبقى ما عندوش حاجه. يعني بيبقى قصدي بيبقى عنده مشكله او مش سحر او كده. بس الغالب، ولذلك يعني غالب الحاجات ديت انا بعمل لهم حرف اقول له بص اقرا له كده
هو انا النهارده انا عمال بدخلك من مصيده لمصيده. تمام. الحلقه كلها النهارده شائكه. اخر مصيده، اخر مصيده. وانا كنت متحسب للكلام فيها معاك، بس انا خدت اذنك لا قبل براحتك، كده. لا براحتك. الفكره بتاعت الاعجاز العلمي في القران وال انك انت بص السوره دي عدد اياتها كذا، فلما تحط عدد الايات دي على بسم الله الرحمن الرحيم اللي موجوده في سوره كذا تعمل كذا، تلاقي ان القمر بيحصل له كذا في يوم كذا. هي انا عندي مشكله، انا هنا ده سؤال، ليس هنا ده خارج الطب تماما. الموضوع ده موضوع انا نفسي افهمه، واتمنى ان احنا نتناقش فيه بشكل في كثير من رحابه الصدر. انا لو انا شخص مش مسلم وسمعت الكلام ده، ثم دي نظريه، انت قلت نظريه، والنظريه ديت انت نسبتها لحاجه هتحصل في الفلك، او هتحصل في الجيولوجيا، او هتحصل في علوم الاحياء، او بتحصل وانت شاهدتها. ثم العلوم دي علوم متغيره وكل يوم فيها جديد. انت اللي انت قلته ده بعد شويه طلع ان الكلام ده ما بقاش هو اللي انت قلته. كلام جميل. هنا انا القرآن غلط او اللي انت استدليت بيه غلط. ايه الفايدة اللي انا كمسلم هستفيدها من ان انا اثبت اصل القرآن بالاعجاز العددي اللي انت قلته ده فادني؟ انا مش شاكك في القرآن عشان انت تقول لي كده. انا كشخص مسلم انا مش شاكك، ولو انا شخص غير مسلم مش ده اللي هيجيبني للاسلام. طيب ده وجهة نظري. طيب جميل. احنا عايزين نقول كلام ربنا كلام معجز في ذاته. صحيح. هو نفسه معجز. صحيح. تمام. صحيح. كلام ربنا مش محتاج نظريات عشان نثبت صدق كلام الله سبحانه وتعالى. تمام. اطلاقا. تمام. ولكن دايما بنقول ايه؟ ان انا قد استأنس بحاجة طبية مثلا، بحاجة حديثة لكلام ربنا سبحانه وتعالى. كلام ربنا هو الأصل، ونرجع النظريات ونرجع الدنيا كلها ليه. الله. واخد بال حضرتك؟ كده جميل جدا. ده كده جميل جدا، عشان ما تجيش تقول، يعني دايما بنقول ان النظريه الطبيه اللي انت بتقولها دي ما تجيش تقول لي النظريه ديت هي القرآن قالها هو فاثبتها انا ما عنديش مانع. ادي حضرتك مثال. اتفضل. في بدايه كلامنا احنا كنا بنتكلم عن الصيام. العالم دلوقتي كله بيتكلم عن الصيام المتقطع واشكاله المختلفه. تمام. واللي بيصوم 8 ساعات او ويصوم 16 ساعه ويفطر 8 ساعات، واللي بيصوم صيام جاف اللي هو زي الصيام المسلمين. مظبوط. وان ده احسن انواع الصيام. الله، ده العلم والدراسات والابحاث قالت ان الصيام الجاف اللي هو صيام المسلمين ده صيام مفيد جدا ومفيد للصحة ومفيد لو انت عايز تفقد وزن وهكذا. هنا استأنس بده. لكن لو ده فيما بعد ثبت ان لا، على فكرة ده مش كده، انا ما كنتش بصوم برضو عشان كلام، انا بصوم ما قبل هذا الكلام. يبقى احنا كده متفقين تمام ان الاصل عندنا احنا بنرجع كل حاجة للقرآن، مش بنرجع القرآن للنظريات. مظبوط. احنا بنرجع النظريات للقرآن. يعني مثلا النبي صلى الله عليه وسلم لما قال إذا وقع الذباب في مثلا إناء أحدكم فليغمسه فإن في إحدى جناحيه داء وفي الآخر دواء. صحيح. حلو كده. صحيح. طيب أنا سلمت الكلام النبي صلى الله عليه وسلم، سلمت إن هو إلا وحي يوحى. النبي صلى الله عليه وسلم لا ينطق عن الهوى، يبقى ده أصل موجود عندي. طيب جه الطب بعد كده قال لا ده أيوه فعلا، وده أثبته فعلا إن الذبابة ديت في إحدى جناحيها داء وفي الآخر دواء. على راسي. تمام. حلو قوي. جاء واحد قال لك لا ده الكلام ده انا مالي، انت واخد بالك؟ انا كلام ربنا سبحانه وتعالى كلام النبي مصدق عن كل كلام البشر، اصلا لا يقارن بكلام البشر. صحيح. لما تخطئ الخطأ هنا خطأ البشر مش خطأ رب البشر سبحانه وتعالى. هل انت مع ان انا ربنا لا يخطئ؟ لا، عشان بس تفهمش غلط. صحيح. تمام. هل انا امسك في القرآن وايات القرآن واترصد ليها واخد منها واقعد اثبت؟ يعني خلينا نتكلم بشكل هو الموضوع بس المثار وضوحا. يعني مثلا زي الله يرحمه الدكتور زغلول النجار. هو كانت دراساته كانت بتبقى عبارة عن إيه؟ إن هو بيمسك آيات القرآن ويبدأ يتفحص فيها ويتكلم في الإعجاز العددي فيها علشان ينسبها لجزء
تاني علمي مثبت. تمام. فيقول شوفوا ده زي ده، اللي انت بتقوله مش كده، اللي انت بتقوله ايه، لا انا مؤمن بده ومؤمن بده زي ما هو كده. اذا جه العلم أيوة. وقال ده فاهلا وسهلا، انتوا كويسين. أصل بص، انت جبت لي مثلا حاجه عدديه وبتقول لي اصل الحاجه ديت مناسبه للحاجه الفلانيه، طب افرض طلعت واحد جابها بطريقه عدديه اخرى غير مناسبه، وهذا وارد. وده وارد. تمام. ده مش موضوعي ومش ده اللي انا يعني بص، مبنيش ايماني وعقيدتي بربنا سبحانه وتعالى وثقتي ويقيني في ربي بالحاجات بالاعجاز العلمي. تمام. الاعجاز العلمي دوت جميع على راسي عشان برضو ما نهملش الحاجات دي. تمام. انا ما فيش مانع ان انا ابحث وادور واثبت ده علميا، ده كلام حلو، بس ما انساش الاصل. انا عندي الحاجات دي بستأنس بيها فقط، لان يعني زي ما حضرتك قلت القرآن معجز في ذاته، يعني معجز في زمنه اللي نزل فيه لأصحاب هذه اللغة، وجه أعجزهم بالفعل. معجز في بعض الأشياء لما ربنا سبحانه وتعالى بيقول غلبت الروم. نعم. هو ده إعجاز. لا، انا هقول لحضرتك على حاجه طبيه معروفه ومشهوره تمام. دلوقتي عند الاطباء. يعني ربنا سبحانه وتعالى مثلا بيقول يا ايها الناس ان كنتم في ريب من البحث فإنا خلقناكم من تراب ثم من نطفه ثم من علقه ثم من مضغه مخلقه وغير مخلقه. الترتيب والسيناريو اللي موجود قدامنا ده النبي عرفه منين؟ هو يعني لا يعرف الان الا بالاجهزه. يعني يعني المضغه مثلا لما تيجي نبص عليها، المضغه عباره عن ايه؟ عن قطعه تشوفها حتى تحت الميكروسكوب وتحت الجهاز، صحيح. الصور زي بتاعتها اللي بتبقى زي حته موجودة. اللحمه الممضوغه، صحيح. وتلاقي زي مكان الاسنان نفسها موجوده فيها. صحيح. طيب انا بقى لو ما كنتش اكتشفت ده وما عندناش الاجهزه الطبيه وما عندناش الكلام برضو أنا مؤمن. ايوه، احنا مؤمنين بكلام ربنا سبحانه وتعالى. جت الاجهزه تثبت ما تثبتش مش بتاعتي، واخد بال حضرتك؟ احنا مسلمين لربنا، ان احنا مسلمين للعليم سبحانه وتعالى، مسمين للحكيم سبحانه وتعالى اللي له العلم. ما فعل ما امر بامر ولا اصدر حكما الا عن امرين، عن علم وعن حكمه. صحيح. الامر ده احنا مسلمين بيه. صحيح. حضرتك بقى تيجي وتقول والله اصل الطب اثبت كذا، طب افرض الطب جه حاجه تانية واحنا مش عارفينها اصلا، وممكن تكون حاجه ثالثه واحنا مش عارفين، يعني ممكن عند ربنا هي حاجه ثالثه اصلا غير الاولانيه وغير الثانيه، مش بتاعتي. استانس بيها على راسي، احترامها على راسي، احترم مجهودات العلم على راسي، مجهودات الاطباء على راسي، بس مش الاصل عندي. الاصل عندي وكلام ربنا وكلام النبي صلى الله عليه وسلم. جزاك الله خيرا. جزاك الله وانا سعدت جدا حبيبي جدا والله دكتور، بلقائك انا كذلك النهاردة، والله. ويمكن بيبقى من امتع اللقاءات حبيبي اللي الله بنعملها. يحفظك. ربنا يحفظك ويبارك آمين يا رب. فيك ويبارك في علمك الله يحفظك ويمتعك دايما بالصحه آمين والعافيه. يا رب. آمين. كان في حاجه النهارده كنت متوقع ان هنتكلم فيها وما اتكلمناش. لا كده كده نمت لي كل المصايد الفرقان. ربنا يبارك فيك. سعدنا بشيخنا وصديقنا الغالي الشيخ سالم ابو غالي، وعلى وعد بلقاء جديد ان شاء الله. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.